اليوم جايت لكم فيديو جديد، حلقة جديدة. اليوم ويا بنات عمتي لارا وتارا نسوي تحدي الرسم. راح نسوي تحدي رسم، انا ما ارسم، هم يسوون رسم واني اخمن. هسه اول شي تبدأ بنت عمتي لارا. هي انتم بتعرفون انه من زمان مسوين فيديو، تذكرون؟ تروحوا شوفوا فيديوهات الباقية راح تشوفوها. ابدأي بالرسم. Okay، ما اعرف ارسم، بس راح نرسم، هم راح يحزرون شنو هو الرسم. بس Okay. لا تقولي الاسم. Okay، مش راح ارسم. Okay، ما بدي هذا، احذفه. Okay. عندك الوان، حتى انا تقدرين تصنعين الوان. بدي تخطي. اللون الاسود اول شيء. Okay. وهذا مال هيك. لا، شوي وهذا وسط وسط. لا، هذا مال مساحة. Okay. دقيقة، هاي فرشة، دقيقة، تعالي. هاي هرجت عندك. تمام، هسه راح اسوي الدائري هو. دقيقة، هاي شنو؟ آسفة، بس صار غلط. دقيقة، إيه هسه زين. وها اكو شي تقدرين تخلين ملصقات، وهاي ماكو. شوفي هيك تقدرين تسوي. لا، ما بدي. شوفي هاي اول شي، اشوفي هاي، دقيقة، هاي شوفي. لا. يلا كيف، يلا. تمام. كل شي تريدين مساعدة قولي لي. Okay، وين القلم؟ تمام، سوي دائري. ما نشوف، اهم شي معك. Okay، والله ما يشوفوا والله. سوي دائري ثاني. Okay، وين الالوان؟ الالوان، هذا الالوان. تقدرين تصنعين الوان، تخطين. انا اكو الوان انا مسويتها. ما اريد، شكرا. تمام، حط هيك حبشكلات ما بشكلات اللون. طبعا ترى تعرفونها، اللي سوينا مسلسل مع عائلة عراقية، هاي البنت الصغيرة. هو مع مسلسل عائلة عراقية، هو الجزء الرابع، هو كان آخر الجزء. طبعا اني ما يعني مو قبل تجاوبون، يعني يقولون ها هاي هيك الرسمة، لا ترف، يعني شلون نقول؟ نرفع ايدنا. ايه. Okay، oh my God. دقيقة، شو يقول لك؟ هسه راح اجيبكم. Okay guys. طبعا هي الفكرة كلش جاي يبين، ف okay. شوي اسويها اصعب، رسم الشي هيك وياها، اذا تقولين سهلة. Oh my God. تمام، خلصت. انا بدي اجاوب. اني رزان. انا بدي اقول. انا هو يا اول واحد رفعت ايدي. رزان. اني. تعال انتي. دوناس. عافية. Oh my God، هو يبين يعني الدونكس. يلا انا. يلا جيبها. زين، تعال، روحي هناك يم جنب اختك. ليش؟ حتى ما تشوفي غير هيك اسوي معك، حتى هيك اسوي. او شي زوزو اسوي. انا اسمي رزان، يدلعوني زوزو. زوزو، اي يعني شلون نقول؟ هاي اسم الدلع. هسه راح نبدأ. ما اعرف شنو افكر، شنو ارسم، صعبة. هسه عرفت شنو ارسم، وانتم همين خمنوا بالتعليقات وقولوا بدون غش. بس هذا اول شيء اللي بنت عمتي سوتها، عرفتوها لانه قلناها. بس هالمرة لو اي رسمة نسويها انتم اكتبوا لنا بالتعليقات شنو هذا منو الرسم. اكثر واحد رسمه حلو. ايه، هذا همين، هذا مهم جدا. انا اعتقد انا رسمتي احلى. هاي. بين الرسم مالتي مو حلو. Okay، نجيب هذا اللون. هسه راح اجيب. شوية شفت من رسمة الرسام، شوية فهمت. Yay، شفتوا فهمتوا. Yes. المهم ما اعتقد. لا تغش. خليني اشوف. هو اللعبة ما يصير. شوية فهمت. مو هواي. Okay guys، هسه راح اجيبكم من اكمله و اشوفكم اياه. اني كملت. احسب حتى ال5، اذا ما عرفت تخسر. 1. فراولة. فزتي اول ما قلت واحد فزت. يعني استعجبت، على بالي جزر والله. هسه دوري. دورش طبعا. هسه تقولون كبرين. بنت عم، دقيقة، بنت عمتك تارا وينها؟ ليش راحت؟ يعني ما اعرف شنو تريد، راح يمكن ما تكمل ويانا الفيديو، بس مو مشكلة. Oh my God، قبل. هسه سويته ابيض. يلا دوري دوري دوري. No، okay، انت روحي لا تشوفي. دقيقة، راح اقف الفيديو لانه حسيت يمكن راح يصير طويل الرسم. طبعا guys، خلصت. اقول والله شكل مو حلو. انا اعرف هاي شنو، تفاح. لا. برتقال، برتقال مو لونه احمر. ورجعت طماطم. طماطم ما عنده هيجي. هاي شنو؟ طيب هسه راح اعدل شوية، هاي مو هيجي طماطة. والله ما اعرف، حسينا انه بالرسم صفر. لو كان لو يعني حتى لو سوينا استاذ عندكم امتحان مال رسم ناخذ صفر، صفر حرفيا صفر، لا تقول. Guys، صار لي ساعتين، زيزة تقول يلا خلاص يلا، ايش كنت تطولي ساعتين بعدني ما مسوي ولا شيء. طبعا ساعتين، مو ساعتين بالحقيقة، بس هاي وقت احتاجت. يلا خلص الفيديو، لا تنسوا تحطوا ال like وتشتركوا بالقناة. طبعا خلصنا الفيديو لانه ما عندنا افكار رسم اصلا، حتى يمكن راح يروحون اصلا، خربت بس خلاص. وخلص الفيديو، لا تنسوا تحطوا ال like وتشتركوا بالقناة وبس، bye.